اولاد جيرمرال، وده يا صديقي كان اطفال دول وامهم، وبرضه هنعرف ليه قدام. المهم ان فعلا اخد تماكتجون ما تبقى من رجالته وراحوا على طول على مجرى والاولاد، وان صائدي الصحراء ما جوش نهائيا غير من بعد ما دخلت هي القريه وولدت اولادها، فطلبوا من بابا فاس، ولكن يعني خلينا نقول كده على طول كين احسن. وكين دي تبقى ملكه البيان كلها ومعاها جيش عملاق جدا يسد عين الشمس، والكل بيخاف منها لانها ظلمه وزباله وسافله وواطيه وحقيره وفيها كل عبر. المهم بتوصل الرساله للملكه، وعلى طول لما ان جيرمرال كان خادم عندي هنا في القصر، وفي يوم قال لها انه بيعرف يشوف، ودي حاجه فريده جدا على اي حد خالص في العالم ده. والعلم عشان تبقى فاهم بس يا صديقي في الزمن وممكن يدمر العالم، لانهم معتقدين ان العالم زمان اتدمر بسبب نعمه البصر، وبالتالي باص ولاده في الغابه يشموا شويه هواء، فطلع الاطفال اتشجع اكتر وطلع سكينه وطعن بيها الدب كتير، بس فجاه ليه حد خلص عليه بسهم، ولان مفيش حد في العالم ده، لان الحاجات دي المفروض ان هي انقرضت من زمان جدا فما يعرفوش عنها حاجه. لكن في الاخر فيرجع، لكن الملكه كانت عارفه ان تماكتجون مستحيل يقول حاجه زي كده، بل هو عنده مهمه بيعملها لو فشل هيجي لوحده. فراحت هددت الرسول اللي جاب لها الرساله عشان يقول لها مين اللي زور الرساله. جابت الوزيرين دول قدام الكل وقررت تعدمهم، بس قبل ما تقتلهم قال الوزيرين هم بيعملوا كده ليه؟ وده لان المملكه حاليا فيها مشاكل كتير جدا ومحتاجين الجيش بتاعهم اللي هي بعتها اصلا بره مع تماكتجون عشان يساعدهم. فوقتها كل الناس اللي كانت موجوده هناك لما سمعوا كلام الوزيرين دول فضلوا يتكلموا كتير مع بعض وهم خايفين. فطبعا عشان تسكت كين الكل راحت اعدمت الوزيرين واصرت ان تماكتجون يكمل مهمته الغريبه اللي هم ما يعرفوهاش اصلا بعينيهم. وبابا بالصدفه سمعهم هم بيتكلموا سوا عن الكتب دي، فزعل جدا وكلم باريس عشان عارف انها اكيد اللي ادتهم الكتب، فقالت له هو جاهزين بعدين ولازم نخبي على مجرى عشان ما تحرقش الكتب. وفعلا وافق بابا على كلامها وقرر، فعاوزين يرجعوا يطلعوا تاني عشان لو فضلوا كده في القريه هينقرضوا قريب، لكن بابا رفض ومن سكات ساب الكل ومشى، فكان يتجدد ويرجعوا يخلفوا من تاني. بس رغم ان بابا كان خايف جدا الا انه فعلا وافق ومعرفش الصراحه نامت ازاي واخوها مش معاه، بس عامه هي صحيت على صوت واحده بتصوت لان بنتها مش معاها، فاخدت بعضها وراحت لبابا ومجرى عشان يحوى. فطبعا بابا اتصدم ان هانيوا هنا اصلا، لكن على طول اخدها هي وباريس ومجرى وراحوا عشان يحرروا كوفون من تجار الرقيق، لان لو كوفون اتباع فما فيش الكلام ده دلوقتي. وكملوا الطريق لغايه ما وصلوا لبوابه القريه بعد ما خلص المهرجان، بس لسه حتى ما لحقوش يناموا راح سمع بابا صوت. اهل القريه كلهم عرفوا، والمره دي كانوا خلاص عاوزين يرموا مجرى وعيالها بره القريه باي طريقه، لان كل مره اتباع بابا اللي هم اركا وميتك. وفي الطريق استريحوا شويه على اليابسه عشان مجرى كانت مصابه، وهناك ناموا وصحيوا. خد بعضه وراح مع الاولاد يخطفوا اثر الحرامي ده، ومجرى وباريس فضلوا قاعدين مكانهم. بابا فاس فضل يدور فتره طويله جدا لغايه ما اخيرا وصل للمكان اللي فيه الحرامي، وعرف ان المكان ده هو مكان قبيله النشالين، وانهم بيناموا الصبح وبيسرقوا الناس بالليل. فهنيوة اصرت انها تدخل بنفسها لما عرفت المعلومه دي، وشايفه ان هي تعرف تعدي بسهوله بما انها بتعرف تشوف، والعلم ده من غير سبب معين، ولكن الفكره ان هانيوة ما تعرفش مخها فين، دايما بتتصرف بتهور. وفعلا رغم ان ابوها بابا فاس ما كانش موافق، بس برضه راحت غصب عنه. هانيوة فضلت تمشي وتمشي لغايه ما لقيت الكيس اللي فيه الحاجه بتاعت امها وكمان حاجتهم كلها، بس هوب نزل عليها واحد وبدا يتخانق معاها، فسمعوا كوفون وبابا فاس صوتها من بعيد فجريوا على هناك عشان يلحقوها بسرعه، وفضلوا يضربوا الراجل ده لغايه ما وسط الخناقه شافت هانيوة على صدره علامه العين، فاصرت ان بابا فاس يسيبه وهنفهم ليه دلوقتي. المهم فعلا بابا فاس سابه، ومش بس كده دول كمان اخدوه هو وكل اللي اتسرق منهم ورجعوا بيه المجرى وباريس وبوه. طبعا الكل كان مستغرب من الحاج ده، فقالت لهم هانيوة ان العين اللي على صدره دي معناها انه بيعرف يشوف زينا، وكمان هو ابن جيرمرال، وبالمناسبه يعني اسم الراجل ده بوتس. طبعا تاني كلهم اتصدموا، بس عرفوا ان جيرمرال عمل مع ام بوتس نفس اللي عمله مع مجرى، لانه اتجوزها وحملت منه وعلى طول سابها ومشى. وقتها بوتس كان عاوز ينضم للمجموعه دي ويروح معاهم على جيرمرال ويحموه ويحميهم، ولكن الكل كان خايف منهم لانهم هيثقوا ازاي في حرامي. بس في الاخر اصرت الكلبه هانيوة فوافقوا فعلا انه يجي معاهم، وراحوا اخدوا بعضيهم وراحوا عشان يركبوا مركبهم ويكملوا الطريق. فللاسف لقيوا ان الميه انحصرت عن الشط، وبالتالي المركب علقت في البر. بس لسه ما لحقوش يتصدموا لانهم بالصدفه لقيوا صائدي الصحراء محاوطين المكان من كل ناحيه، وهم للعلم ما يعرفوش ان بابا فاس هنا، ولكن هي دوريه صغيره كانت ماشيه بالصدفه مش اكتر، وكمان من غير تماكتجون. المهم بابا ليه ان مفيش مكان للهروب، فخلى مجرى تستخبى مع باريس، وفضل هو وعياله وابوه يضربوا في الجنود ويقتلوهم واحد ورا التاني. لكن فجاه مجرى اختفت من جنب باريس، فردت بسرعه على بابا فاس والباقي، فجم بسرعه وعرفوا من باريس انها اختفت، فبداوا يدوروا عليها.
لكن ماجرا يا صديقي كانت بالفعل سابت المكان وراحت لمين؟ راحت لتماكتجون، ولسه كان هيقتلها راحت عملت ماجرا صوت من ايدها بحاجه كده بتعمل صوت شخلن شخلن، ودي الحاجه يا عزيزي اللي بوتس كان سارقها وماجرا كانت هتموت عليها. طبعا تماكتجون لما سمع الصوت ده راح ركع هو وجيشه المجرى. طب ليه؟ لان البتاع اللي بتعمل شخلن شخلن دي يا صديقي بتثبت ان ماجرا تبقى هي اخت الملكه كين الصغيره، وبالتالي هي اميره. شفت ازاي؟ مفاجاه مش كده؟ المهم يا سيدي بياخد تماكتجون ماجرا وهو فرحان جدا انها عايشه، لان كين قالت لهم زمان لما ماجرا اختفت من المملكه انها ماتت، فقالت له ماجرا ان وانا صغيره قبل ما ابويا الملك يموت قال لي ان لازم ابقى بملكه مش اختي الكبيره كين لانها زباله جدا زي ما انا قلت. بس كين كانت عاوزه السلطه فخدت العرش غصب عنها، وانا لما كبرت شويه عملت تحالفات كتير عشان ارجع العرش ده لكن ما قدرتش عليها فهربت، ولكن هربت مع جيراميرال الراجل اللي هي كانت بتحبه واتجوزنا بعض انا وهو لاننا كنا بنحب بعض. وبس ادينا اهو بعد ما خلصت ماجرا كلام راحت قالت لتماكتجون اؤمر جنودك يجيبوا اولادي اللي هنا احياء ومحدش يلمسهم. فعلا امر بكده، بس هم اولادها كانوا بيعملوا ايه اصلا؟ اولادها كانوا فعلا بيدوروا عليها في الغابه مع بابا فاس لغايه ما جالهم الواطي الغدار بوتس وقال لهم للاسف انا شفت ماجرا وهي بتتقتل من تماكتجون لما راحت تترجاه عشان ما يقتلش اولادها. اول ما بابا سمع الكلام ده طبعا قلبه اتوجع جدا وزعل، بس ما قدرش يبين حاجه بل قال لاولاده ان احنا لازم نهرب بسرعه لان الجنود لسه ورانا. فاخدهم بوتس على كهف كان بيستخبى فيه وهو صغير، وفعلا دخلوا كلهم الكهف، بس لانه ضلمه ما يقدروش كوفون وهانيوا يشوفوا ان بوتس دخلهم قفص وقفل عليهم وقال لهم انتوا كتير وانا هكمل الطريق لوحدي لاني كده اخاف، وراح سابهم ومشى. طبعا بابا فاس كان هيتخوت حرفيا، والكل كانوا بيلوموا هانيوا لانها متهوره جدا وما كانتش بتسمع كلام حد لما قالوا لها بلاش بوتس. بس عارف المشكله ما كانتش في انهم اتحبسوا في القفص، بل في ان القفص ده بدا ينزل زي الاسانسير لتحت الارض لمكان ضلمه جدا، وفجاه ظهروا جماعه رشوا حاجه على وش الكل فاغمى عليهم. بعد شويه فاقوا لقوا نفسهم محبوسين ومش عارفين هيعملوا ايه في المصيبه دي، لكن قالت لهم باريس انهم هنا في مكان القبيله اللي بتعيش تحت الارض على طول واللي عمرهم ما سابوا المكان ده. وفعلا ما كملتش باريس كلام وجات واحده لزنزانتهم وقالت لهم انا عارفه ان بوتس رماكم جوه المكان ده، وانا عارفه كده لانه رماني انا كمان، ما انا امه. بوتس زمان لما اتولد اتعرف انه بيشوف بدري ففضل يتعذب من كل اهل القريه بتاعتنا يوميا لغايه ما كبر على التعذيب ده، ووقتها راح قتل كل اهل القريه وما فضلش فيها غيري انا وهو، فبعدها رماني هنا. وحابب اقول لكم ان القبيله اللي هنا مش بتسيب حد يمشي من هنا خالص عشان يحافظوا على سريه المكان وامانه، لكن انا هربكم من هنا مهما حصل عشان ابني هو اللي عمل فيكم كده. وفعلا اخدتهم على بره وراحت بيهم عند نفس القفص، بس كانت في مشكله وهي ان لازم حد هو اللي يسحب الرافعه بتاعه القفص ده من تحت لغايه ما يطلعوا الناس اللي جوه القفص، وبعدها من فوق حد ينزل القفص تاني للي تحت بالرافعه اللي فوق. فخلاهم بابا يركبوا كلهم في القفص وبدا يشد الرافعه بنفسه فبدا يطلع القفص لفوق، بس ما كملوش حاجه وبداوا اهل القريه يهجموا على بابا من كل ناحيه عشان يمنعوهم من الهروب، بس بابا فضل يضرب فيهم بوحشيه يمين وشمال لغايه ما طلعوا اخيرا كوفون واللي معاه. وقتها كوفون حاول انه يستخدم الرافعه تاني عشان ينزل لابوه القفص، لكن القفص كان ضعيف جدا فوقع واتكسر، والحمد لله ما نزلش على بابا بل على جنود القبيله. طبعا كوفون وهانيوا كانوا زعلانين جدا لانهم كانوا فاكرين ان ابوهم مات، بس فجاه ليه بابا فاس بيتسلق المكان عشان يطلع من المكان ده، والحمد لله بعد محاولات صعبه جدا عرفوا يطلعوا نهائيا اجتماع وقالت فيه انها عاوزه تبعت ما تبقى من الجيش لتماكتجون عشان يكمل البحث بتاعه عن جيراميرال واولاده. فقالوا لها الكل لا كده كتير، في مشاكل هنا اهم بكتير من جيراميرال اصلا، وبتسيبهم وتمشي. ومن هنا بيبداوا الوزراء بتوعها يجتمعوا مع بعض عشان يحاولوا يقتلوها، بس ما يعرفوش بقى ان في حد كان بيتصنت عليهم وراح قال للملكه. فتاني يوم الوزراء كانوا عازمين كين عندهم، فاول ما راحت قالوا لها انهم جايبين لها طائر جديد بصوت رائع جدا وانها محتاجه تمسكه بايدها من القفص عشان يغني. راحت قتلتهم كلهم ومشيت. بس المشكله يا صديقي ان اهل المدينه كرهوا الملكه اكتر بعد الحركه دي لانها مش بتفكر فيهم، وكمان قتلت الوزراء اللي بيهتموا بيهم خالص، وسابت السد ينهار بكل ميته على كل اهل مدينه كنزوا عاصمه البيان. وبعد شويه فضلت قاعده على شط بحر بعيد عن المدينه ومش عارفه هي هتروح على فين، بس في النص جاعت فلسه بتنادي مع السواق بتاعها لقيته مقتول وحد جه من وراها وقتل الخادمه بتاعتها. وبدون مقدمات ظهروا 2 شكلهم غريب وخطفوا كين. ودوها فين بقى؟ ودوها عند مدينة الدود، ودي مدينة بتصنع الحرير.
طبعا لما شاف قائد المدينه كين ما كانش عارف انها الملكه، وهي نفسها ما حبتش تقول انها الملكه لانها عارفه ان الكل بيكرهوها، لدرجه ان عادي جدا اي حد لما يعرف ان هي الملكه ممكن يقتلها. بس الراجل برضه كان حاسس ان الست دي غنيه جدا، ولكن زيها زي الكل خلاها تشتغل زي الحسالة عنده في المشغل اللي بيعملوا فيه نسيج. وفضلت كين على الآلة دي لمده طويله لغايه ما جت واحده تبع قائد المدينه وفضلت في الخباثه تحاول تعرف كين هي مين لحد ما عرفت انها الملكه. فرحت الست دي للقائد وقالت له، وهو بدوره ما ضيعش وقت بل راح للملكه وقال لها انت عارفه ان الكل نفسهم يقتلوكي بسبب كل اللي عملتيه في حياتك، بس انا مش هقتلك، انا هساوم جيشك عليك. وراح فتح صدرها بسكينه وخد منها تميمه متشاله تحت الجلد عشان طبعا يكون عنده اثبات ان مع الملكه، وهنعرف بعد شويه يعمل ايه بالتميمه دي. في الوقت ده بقى ماجرا وهي قاعده مع تماكتجون جالها تماكتجون وقال لها الجنود لقيوا ده، فلقيت ماجرا ان الجنود لقيوا بوتس. بوتس قال لماجرا انه ما يعرفش فين اسرتها وانهم اختفوا فجاه من عنده وقت المعركه اللي حصلت بينهم وبين صياد الصحراء، وقال لها كمان احنا كده كده هنلاقيهم، بس انا عارف انك الاميره لان شفت جيش تماكتجون بيركعوا لك، وانا عاوز ابقى دراعك اليمين لان هيخليكي تعرفي تعملي حاجات مستحيل تعمليها. ولسه ماجرا هترد لقيت ان في رسول جه لتماكتجون، فعرفت ماجرا من تماكتجون ان في حد خاطف الملكه كين وعاوز فديه تتسلم في مكان معين والا هيقتلوها، وهو متاكد انها مخطوفه فعلا لان الخاطف بعت التميمه بتاعتها. وقتها تماكتجون اخد ماجرا على جنبه وقال لها انا عرفت المكان اللي مخطوفه فيه كين وهاخد الجنود دلوقتي ونروح نجيبها. فقالت له ماجرا انا مش همشي غير لما تلاقي عيلتي. فقال لها انا بعت كشافه وهيجيبوهم لكن انت لازم تيجي معايا عشان لو كين اختك ماتت هتبقى انت الملك الجديده. وفعلا وافقت ماجرا واخدوا بعضيهم ومشيوا. وبعد مده طويله من المشي قربوا من المدينه بتاعت الديدان وبعتوا بوتس الاول عشان يشوف المكان بعينه ويجي يبلغ الجنود. وفعلا رجع وقال لتماكتجون على اماكن الحراس ومكان الملكه كمان. فوقتها ساب تماكتجون الكل واخد بعضه وراح للمشغل اللي فيه الملكه وقتل كل الحراس. ولما حست كين ان تماكتجون هنا راحت مسكت قائد المدينه وقتلته بنفسها. وبس يا سيدي بعد شويه جه تماكتجون وشاف الملكه وطمنها على كل حاجه. لا ومش بس كده، ده كمان جاب لها ماجرا وخلاهم يسلموا على بعض. وفي اللحظه دي كين كان شعورها غريب، ما هي مش فاهمه هي فرحانه ولا خايفه لحسن اختها تاخد منها العرش. بس كل ده يتغير لما قالت مرة واحدة للكل إنها فجرت سد مدينة كونزوا بنفسها وإن العاصمة اتدمرت خالص، وكل ده بسبب إنها بس كانت عاوزة تخلص من كل معارضين ليها. طبعا تماكت لما سمع الكلام ده كله اتعصب جدا لأن مراته وأولاده نفسهم كانوا في كونزوا أصلا وهكذا باقي الجنود. بس هو فضل ساكت وما قالش غير حاجة واحدة بس، وهو إن لازم يبدأوا يفكروا في إن ماجرا تبقى هي الملكة الجديدة. وراح اخد ماجرا وقعد معاها على جنب وقال لها انا مش بطلب منك تبقي الملكه عشان السلطه، ولكن لو طلعت كين حاليا للجيش وعرفوا منها انها فجرت السد وموتت اهاليهم هيقتلوكم كلكم. في وقتها فعلا ما كانش في حل تاني عند ماجرا غير انها راحت لكين وقالت لها انت لازم تتنازلي عن العرش ليا قدام الجيش كله عشان ما تحصلش اي مشاكل، ولو رفضتي فللاسف هضطر اقتلك واخد العرش بالقوه. طبعا كين ما كانتش موافقه خالص وهددت ماجرا، فاخدت ماجرا بعضها وطلعت بره تاني لتماكتجون وقالت له ان خلاص مفيش منها فايده. فاخدها تماكتجون تاني وراح معاها عشان يقتلها، ولسه هيطلع سيفه لقي بوتس راح طلع من ورا وضربه بالخنجر في صدره. وهنا بنفهم ان بوتس انقلب على ماجرا ووقف مع كين، لان اكيد انك تخدم ملكه افضل من اميره، واحنا عارفين ان بوتس اصلا واطي. المهم تماكتجون مات للاسف مع اني بدات احبه، وكمان ماجرا ما لقيتش حل غير انها وافقت على عرض كين عشان تحافظ على نفسها وعشان تمنعها برضو من مطاردة اولادها، بما ان اولاد ماجرا حاليا هم اولاد جيرمرا. فطلعوا هما الاتنين للجيش بره وقالوا له ان الاله فجر السد عشان يقتل الظالمين، وان كين الوحيده اللي نجت من الانفجار ده عشان هي طيبه، وان كمان تماكتجون قتل نفسه عشان فشل في مهمته، وان من هنا ورايح كين وماجرا هيحكموا المملكه مع بعض. وفعلا الجيش اقتنع فاخدوا بعضيهم ورجعوا على مملكتهم مع بعض، وهنعرف اكتر هيحصل ايه معاهم في الموسم الجاي. تعالى بقى نرجع تاني لبابا فاس وكل اللي معاه. بابا فضل يمشي ويمشي هو وكل اللي معاه فتره طويله جدا في العام المتدمر ده، لغايه ما بعد مشي طويل لا طويل جدا بيلاقي مكان مداخله عباره عن ناس ميته وجثتها متعفنه على المدخل. لكن رغم كده لقوا رساله من جيرمرال فعرفوا انهم ماشيين صح، وان ممكن يكون حط الجثث دي عشان يمنع اي حد من الدخول. المهم بعد ما دخلوا لقوا نفسهم في طريق بين تلتين، والمشكله هنا ان بابا حس ان في حد واقف عليها، وفعلا راح رمى حجر قدامه فلقي اسهم بتترمي من كل حته. فحدد بابا مكان واحد من الجنود اللي على التله دول وراح ضربه بالفاس اللي معاه فوقع مات. وقتها شافت هاني وقوس واسهم وقعوا مع الراجل ده فكانت عاوزه تروح تجيبهم، لكن بما ان بو اسرع واخف
راحت اخدت بعضها وراحت تجيب الاسهم، بس وهي راجعه للاسف سمعوا صوتها فضربوها بسهم في رجلها. وقتها الرماة كانوا هيخلصوا على الكل حرفيا، بس فجاه سمعوا اسم هانيوا وكوفون فوقفوا الضرب لانهم عرفوا ان دول ولاد جنرال لانهم اصلا شغالين عنده. فقالوا لهم انتوا بس اللي مسموح لكم تدخلوا والباقي لا. طبعا بعد اللي شافوا كوفون ده كان عاوز يمشي باي طريقه، لكن هانيوا الكلبه برضه كانت مصره تكمل. فسابهم بابا على راحتهم وراح ودع بنته وابنه وقال لهم انا عمري ما هسيبكم تبعدوا عني، وراح اخد بو وباريس ومشيوا. اما هانيوا وكوفون فكملوا باقي الطريق عشان يوصلوا لجرامرال. بابا فوس فضل ماشي مع باريس وبو شويه، وبعدها راحت قالت له باريس انها خايفه على الاولاد جدا وكان نفسها انهم ما يسيبوهمش. راح قال لها ومين قال لك اني كنت ناوي اسيبهم؟ انا ماليش غيرهم. وراح على طول اخد بابا بو وباريس وراحوا لقبيله قريبه من مكان جرامرال اسمها فاليرا، وسابوا بو هناك عشان تتعالج وودعوها ومشيوا وفضلوا في مكان قريب جدا من التلاقي اللي كانوا فيها من شويه. اما الاولاد نفسهم فبعد شويه مشي حلوين وصلوا لجرامرال فعلا. جرامرال كان عايش في مكان فيه كهرباء بسبب المولدات وكمان ميه سخنه وحاجات كتير جدا تقريبا من العالم القديم. وطبعا هو بيوري كوفون وهانيوا الكلام ده وكانوا مستغربين جدا من كل حاجه، لكن اللي استغربوه اكتر بقى هو انهم عرفوا ان جرامرال عنده اولاد واحفاد كتير جدا، لانه بيقول ان دي رسالته في الحياه انه يخلف ناس كتير عندهم بصر وهم يعملوا زيه بالظبط. والعلم يعني اهم اولاد جرامرال هو أولمان. جرامرال ورى كوفون وهانيوا اوضهم وسريرهم اللي عمرهم ما كانوا يحلموا بيها، وخلاهم ياخدوا دش كمان باستخدام الصابون اللي عمرهم ما شافوه، ووراهم مكتبته المليانه بالكتب اللي فضل يجمع فيها 10 سنين. ومش بس كده، ده كمان وراهم المولد اللي بيولد الكم الكبير ده من الطاقه والفحم الكتير اللي بيستخدموه في المولد ده واللي بيجيبوه من المنجم بتاعهم الخاص. حاجات بمعنى اصح ما كانش تخطر على بالهم، وهانيوا كانت اكتر واحده فرحانه بكل ده. بس كوفون رغم كل ده وقف جرامرال وقال له انت ازاي سبتنا 17 سنه وجاي دلوقتي عاوز نتعامل مع بعض عادي؟ بس جرامرال كانت كل حجته هي انه كان شاب طايش وعنده مسؤوليات كتير تجاه العالم، فكان لازم يتجوز كتير ويخلف كتير ويلم عياله بعد ما يكبروا عشان يساعدوه. بس طبعا كوفون ما دخلش في دماغه الكلام ده، خصوصا لما جه الليل، لأن وقتها كوفون كان ماشي بيتجول في المكان لوحده، فشاف جرامرال واقف مع عقيد من جيش قبيلة اسمها قبيلة تريفانتي، وكان العقيد ده عاوز أولاد بابا فوس ضروري للجنرال بتاعه، فمرضيش جرامرال يديله غير البنت هانيوا، وفعلا اتفقوا على كده. لكن لسه كوفون هيجري يحذر أخته، راح ليه وراه أولمان وراح ضربه وخلاه يغمى عليه. ولما فاق كوفون ليه انه محبوس، وكمان شاف من ازاز الزنزانه اخته وهي مغمى عليها وبياخدوها قبيله تريفانتي وبيمشوا، وكوفون لا حول ليه ولا قوه. جرامرال بعد ما سلم هانيوا راح لكوفون عشان يشرح له كل حاجه، ودخلوا مع الحراس. فقال جرامرال لكوفون انه بيعمل صفقات مع تريفانتي عشان بيحموه من الملكه كينو ومملكتها، ومن غير الحمايه دي هيضيعوا. وقال له ان الجنرال ليه عداوه مع بابا وعشان كده كان عاوز اطفاله. بس هوب اتعصب كوفون وراح ضرب جرامرال. ففي اللحظه دي قرر جرامرال انه يخلي الحراس يقتلوا كوفون، لان كوفون بيعطلهم بس ومش هيقتنع زي الكل. وفعلا اخدوا الحراس ولسه هيقتلوه، راح جه بابا فوس وقتلهم كلهم. وبدون مقدمات كتير راح اخدوا كوفون لجوه وساعدوا يقتلوا الحراس، وكمان يدخل جوه المبنى الكبير اللي فيه جرامرال. ولما دخلوا راح قال له كوفون انه هيروح حاليا يقطع الكهرباء عشان يعرف يهزم بابا جرامرال لما جرامرال ما يقدرش يشوف. اما بابا فقابل جرامرال اخيرا وفضل يتحارب معاه، وضربه يمين على ضربه شمال كان بابا شبه هيفوز عليه في المعركه. فقال لجرامرال فين بنتي؟ فراح قال له جنرال جيش تريفانتي كان عاوزها ضروري بسبب مشاكلك معاه. فلما سال بابا مين الجنرال ده راح قال له ان اسمه ايدو فوس اخوك. بابا لما سمع الاسم ده اتخوت جدا وفضل يحاول يقتل جرامرال لغايه ما استعمل جرامرال المسدس مكان السيف والخنجر وضرب بابا برصاصه في كتفه. فكان الوضع فعلا في الوقت ده صعب جدا على بابا، بس الحمد لله كان كوفون وصل للمولدات وطفاها. فقال بابا جرامرال اهلا بيك في العالم بتاعي، وراح طلع له وفضل يضرب فيه يمين وشمال لغايه ما فقع له عينه الاتنين وخلاه اعمى، ومرضيش يقتله بل اخد ابنه وساب المكان وطلع لباريس. باريس فرحت جدا بكوفون، ولكن لاحظت حزن بابا على بنته، فاخدهم بابا وراح بيهم على مدينه تريفانتي عشان يجيب بنته من قبضه اخوه المتوحش جدا. وبيخلص الموسم الاول. يا ترى ايدو فوس هيعمل ايه في هانيوا؟ وليه بابا فوس خايف منه قوي كده؟ وهل ماجرا وكين هيعرفوا يحكموا العرش سوا ولا لا؟ ده كله هنعرفه في الموسم الجاي. وبس كده، سلام.